مرحبا بكم. الإنسان بطبعه يحب الحيوانات ويألفها، ويحاول بشتى الطرق أن يشركها معه في حياته في كل شيء. يتواصلون عن طريق حركات يحاول منها الإنسان فهم ما يريده الحيوان. ولكن هل تعرف أن هناك أنواع من الطيور تتحدث مثلها مثل البشر؟ منها من له ذاكرة قوية يفهم الإنسان ويتحدث إليه ويجيب على كلامه. ولكن قبل أن نبدأ سجلوا إعجابكم بالفيديو واشتركوا بالقناة حتى يصلكم منا كل جديد. عاشق ومعشوق. من الطيور المنزلية الجميلة التي ننصح باقتنائها في المنزل، فيستطيع حفظ الكلمات وغناء الأغاني، وصوته ليس عاليا جدا وغير مزعج. ببغاء الراهب. ببغاء صغير الحجم، اجتماعي وذكي، يستطيع حفظ كلمات وجمل ويحكي حكايات طويلة. ببغاء بينوس ذو الرأس الأزرق. إذا كنت تبحث عن طائر يكن لك صديقا، فببغاء البينوس هو الاختيار الصحيح، ولأنه يعيش مدة طويلة قد تصل ل100 عام، والصوت الذي يخرجه وهو يتكلم جميل جدا. الرنك الهندي. هذا الطائر الهندي ذكي للغاية، وبإمكانه تعلم وحفظ عددا كبيرا من الكلمات، ويستطيع تركيب الجمل، لكنه لا يستطيع تقليد الصوت البشري، حيث غالبا ما يتحدث بالصوت العصفوري الخاص به، مع أنه يتمكن من نقل نغمة العبارة التي تقال أمامه، ويأتي ريشه بعدة ألوان. إكليكتس. هذا الشكل يتميز بألوانه المختلفة حسب الجنس، حيث تكون الذكور بلون أخضر والأنثى بلون أحمر دائما. هذا الطائر لديه القدرة على التقليد بوضوح، حيث يقدر على تقليد مزج اللهجة ونغمتها. قدراته كبيرة جدا، ويعمد إلى بدء تدريبها في سن مبكر. الإفريقي الرمادي. يتميز الببغاء الرمادي بالطلاقة في الكلام ووضوح الألفاظ التي ينطقها، كما أن حجم المفردات التي يتعلمها جيدة جدا، ولذلك فإن الببغاء الرمادي الإفريقي غالي الثمن نتيجة طبيعته الصوتية المتميزة. وعلى الرغم من أن الببغاء الرمادي يتحدث بطلاقة، إلا أنه من أنواع الببغاء الهادئة بالمقارنة مع بعض الأنواع الأخرى، مثل ببغاء ماكاو، والتي دائما ما تصرخ وتصيح بأصوات عالية. الببغاء الرمادي أكثر ميلا لاستخدام الكلمات للتواصل، فهو من الطيور الذكية ولديه طابع اجتماعي جيد يساعده في تعلم وتقليد البشر للتواصل معهم. الببغاء الأمازوني. ببغاء الأمازون لديه قدرات كبيرة في التحدث، وهو من أنواع الببغاء متوسطة الحجم إلى كبيرة الحجم. مثل معظم أنواع الببغاء الأخرى، فهو اجتماعي الطبع، ويشكل ببغاء الأمازون روابط قوية مع أصحابه ولفترات كبيرة جدا. ويمكن أن يعيش ببغاء الأمازون في الأسر لمدة تصل إلى 50 عام. ببغاء ألكسندرين. معروف أيضا بالببغاء النيبالي، منتشر بكثرة في الهند، ويمكنه تكوين علاقات قوية مع البشر بشكل عام. لونه أخضر ويحب التزين، ويحب أن يهتم به صاحبه، ويحب المزاح. كوكاتو. يمكن تمييز طيور الكاكاتو من خلال ريشها المميز ومناقيرها المنحنية، وكذلك ريشها الملون بألوان قليلة مقارنة بالببغاوات الأخرى، فهي في الغالب بيضاء أو سوداء أو رمادية. يكون عليها غالبا أزاء ملونة في عرفها أو خديها أو ذيلها. الكوكاتو كبير الحجم مقارنة بالببغاوات الأخرى، صوته يشبه صوت الأطفال كثيرا، وهناك كلمات لا يمكنه تعلمها. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.